مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في حلقة جديدة من برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها للعاصمة السياحية المصرية مدينة الشمس، وهي مدينة ضمن منطقة 6 أكتوبر، ومساحتها حوالي 575 فدان، وهي قريبة من موقع الأهرامات، وكذلك تبعد حوالي 12 كيلومتر عن مطار السفنكس الدولي، وكذلك قريبة لمكان جاذب للسياح وهو المتحف المصري الكبير، والذي مقرر أن يجذب 5 ملايين زائر سنويا، نظرا لأنه يحتوي على 100,000 قطعة وتمثال داخل هذا المتحف العظيم. وهذا المتحف لوحده هو آية في الهندسة، فكما تشاهدون 3 زوايا لهذا المتحف مقابلة للأهرامات ال3. وبطبيعة الحال هذا المتحف والموقع التاريخي للأهرامات سوف تلعب دورا حاسما في إحياء المنطقة التي ستكون هي العاصمة السياحية، والتي كما ذكرت ستكون العاصمة السياحية المصرية. وليس هذا فحسب، بل ستكون العاصمة السياحية للعالم. كل هذا سوف أشرحه لكم تباعا، وذلك ضمن خطة متكاملة للدولة المصرية من أجل أن تكون ضمن 10 بلدان الأولى الجاذبة للسياح، نظرا لأنها تحتوي كدولة على مقومات سياحية رهيبة، فهي تحتوي على ثلث آثار العالم. تصور معي عزيزي المشاهد أن حوالي 33% من الآثار الموجودة في العالم موجودة في الدولة المصرية، و66 أو 67% من باقي الآثار متوزعة على أكثر من 200 دولة حول العالم، بالإضافة إلى مقومات أخرى عديدة، من أبرزها أنها لديها ضفتين بحريتين، ضفة على البحر الأبيض المتوسط وضفة أخرى على البحر الأحمر، بالإضافة إلى أنها لديها العديد من المعالم التاريخية مثل جامع الأزهر، مثل جبل الطور في سيناء، والعديد من المواقع الدينية سواء للمسلمين أو حتى المسيحيين. ولا ننسى كذلك الدور الثقافي للسينما المصرية، والذي جعل العامية المصرية أحد أكثر العاميات واللغات الدارجة في الوطن العربي. وبناء عليه يمكن لنا التساؤل: ما هي أهم المعالم المميزة لمدينة الشمس؟ وكيف تعاملت الدولة المصرية مع السكان الذين يقطنون في المنطقة التي خطط أن تكون هي العاصمة السياحية المستقبلية؟ وكم ستوفر هذه المدينة من فرصة عمل؟ وأين وصلت أشغال بناء هذه المدينة؟ وكالعادة سوف أعتمد على تقنية الجوجل إيرث حتى أقدم لكم شرحا واف وضاف ويكون له مصداقية، نظرا لأن جوجل إيرث دائما يقوم بمسح شامل للخرائط كل فترة زمنية معينة. كل هذا سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. وكالعادة أعزائي المشاهدين، تعرفون أنه إذا لم تكونوا ضمن أسرة عرب شو فأنا أرحب بكم حتى تشتركوا في قناتي وتكونوا ضمن أسرة عرب شو. وننطلق بالسؤال الأول: ما هي أبرز المعالم داخل مدينة الشمس؟ وننطلق ب3 فنادق عالمية، واحد على الطراز الفرعوني والأعمدة الفرعونية، وآخر على شكل والطراز الأوبرالي، وآخر على الطراز الدير البحري، بالإضافة إلى مول تجاري كبير وسيكون على شكل معبد الكرنك، بالإضافة إلى أبراج تجارية ضخمة وساحة للشعب تكون على شكل شمس، وذلك للدلالة على اسم وهوية هذه العاصمة. كذلك نجد فيها
مدارس عالمية وجامعة عالمية، بالإضافة إلى مركز طبي على أعلى مستوى، وكذلك نجد فيها حديقة، والمساحات الخضراء هنا ستكون بارزة للغاية. فهذه الحديقة لوحدها تمسح حوالي 24 فدان. يعني هنالك تكامل بين الأنشطة التجارية، بين الفضاءات السكنية، نظرا لأن المناطق السكنية سوف تخصص ما نسبته 60%، وال40% ستكون للمباني الإدارية والتجارية. ونمر الآن للإجابة عن أحد أهم تساؤلات هذه الحلقة، وهو كم ستوفر هذه المدينة من فرصة عمل للشباب المصري؟ هذه المدينة بتكلفة إجمالية حوالي 80 مليار جنيه، وهذه التكلفة سوف تنعكس على فرص العمل. فمن المرجح أثناء اكتمال هذه المدينة ستوفر ما مقداره 100 ألف فرصة عمل، سواء بطريقة مباشرة أو بطريقة غير مباشرة، وهذا سيكون له بالغ الأثر في انتشال الشباب المصري من البطالة، خصوصا في المنطقة القريبة من سفح الأهرام، وكذلك مدينة 6 أكتوبر بصفة عامة. وكالعادة هذه المنطقة لا تهم فقط هذه المنطقة، بل تهم الدولة المصرية، يعني يمكن لأي مواطن مصري أن يشتغل فيها. ونمر كذلك لتساؤل آخر مهم ولا يقل أهمية، وهو كيف تعاملت الدولة المصرية مع السكان الذين يقطنون في الأرض التي سوف تخصص لبناء هذه المدينة. وفي الحقيقة الأرض التي سيبنى عليها هذا المشروع هي شبه مأهولة، وبالتالي لا تثير مشكلات عديدة حول السكان ونقلهم إلى مناطق أخرى، عكس بعض المناطق المتاخمة للأهرامات، حيث تم نقل أهالي سن العجوزة من منطقة نزلة السمان، وهي منطقة سيئة التخطيط وغير آمنة، وتم إعطاؤهم شقق مفروشة بالكامل في منطقة حدائق أكتوبر التي تعتبر من مدن الجيل الرابع، وهي مقدمة من وزارة التضامن الاجتماعي في إطار السكن البديل. ومن المخطط إزالة المباني والمنازل المخالفة وكل العشوائيات في منطقة نزلة السمان. أما في المرحلة المتعلقة بالبنية التحتية والطرقات المؤدية لمدينة الشمس، فلقد تم ذكر مطار سفنكس، والذي يبعد فقط 12 كيلومتر، والذي تم إنشاؤه منذ سنة 2016 خصيصا لخدمة منطقة الأثري. وكذلك تم تهيئة وتشييد طريق المنصورة وطريق التجنيد ومحور المريوطية، وكذلك تم تنظيف وتهيئة ترعة المريوطية. مشاهد جميلة لا يمكن أن لا يكون لنا انطباع إيجابي حول هذا التطور، وخصوصا بعد وجود جودة طرقات عالية وتقديم خدمات جيدة للمواطنين، وهذا سوف ينعكس بالإيجاب على السياح الذين سوف يزورون هذه المنطقة. ونمر الآن للاعتماد على تقنية الجوجل إيرث، ونشاهد من خلال هذه الخرائط تموقع هذه المدينة، ونشاهد كذلك هذه المباني التي تم تشييدها في المنطقة المخصصة لمدينة الشمس. يعني هنالك مباني تم الانتهاء منها ومباني ما زالت بقيد الإنشاء. كذلك نلاحظ التموقع الاستراتيجي لهذه المدينة وقربه من المواقع المهمة السياحية التي سبق ذكرها. وكذلك نلاحظ أن هنالك جزء فارغ من هذه المدينة في انتظار أن يتم تشييده في الفترة الزمنية القادمة بإذن الله. وبالتالي هذه الخرائط هي تدل على مصداقية الحكومة المصرية في تنفيذ كل المشاريع التي تقدمها. وفي سياق هذه الحلقة أريد أن أستذكر معكم مثل شعبي دارج في الأوساط المصرية، والذي يقول فيما معناه: من يشرب من مياه نهر النيل سوف يعود للدولة المصرية مرة أخرى. وأنا أقول: من سيذهب إلى مدينة الشمس في الدولة المصرية سوف يعود إليها بإذن الله، نظرا لأنها تحتوي على كل مقومات السياحية التي
يطلبها والتي يحتاجها أي سائح في العالم. ولقد قمت بإعداد هذه الحلقة لا لشيء فقط للإجابة عن الحاقدين عن الدولة المصرية، والذين أثناء تقديم مخطط هذه المدينة شككوا أصلا في بنائها وقالوا أنها ستبقى حبرا على الورق. ولكن حينما شاهدوا العمال المصريين يقومون بالبناء ويحفرون أساسات المباني ويشيدون ويعمرون، قالوا إن هذه المدينة ليس لديها تأثير مهم في الاقتصاد المصري، بل بالعكس سوف تساهم في التفاوت الطبقي وما إلى ذلك. وفي الحقيقة بثوا سمومهم في كامل الأوساط داخل الجمهورية المصرية. وأنا من هذا المنبر أريد أن أقول أن كل مشروع يتم بناؤه داخل الدولة المصرية يساهم في رفع الاقتصاد المصري، يساهم في توفير فرص عمل للشباب المصري أثناء بناء هذه المدن وأثناء تشغيلها فيما بعد، بالإضافة إلى أنه يساهم في رفع وتدعيم مكانة مصر وتأثيرها الإقليمي والعالمي. وفي الحقيقة وصل بهم الأمر إلى أن قالوا أن هذه المدينة ستكون عاصمة للصهاينة، وأخذوا بعض النصوص التوراتية أغلبها محرف وبدأوا ينشئون قصصا ويقولون أنها ستكون منطقة للصهاينة والدولة المصرية دولة عميلة وما إلى ذلك، والعديد من الأمور السلبية. وأنا من هذا المنبر أكررها، أؤكد على عدم الانسياق في هذه المزالق، ويجب أن يكون لدينا الوعي الكامل من أجل التغلب على هؤلاء الحاقدين. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل هذه المعلومات. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش.